عالسلامة، شنحويلكم اليوم جيتكم في فيديو جديد في كوجينتي وباش نجربوا مع بعضنا دو روسيت. كي الناس الكل انا نبدا نحوس على الفيسبوك يجيوني لي فيديو القصار على الاخر يبدا فيهم فيت في يعمل لك روسيت تظهر لك سهله على الاخر، واليوم حبيت نجربوهم اسكو صحيح سهلين على الاخر ولا لا. اي دونك اليوم خديت دو روسيت باش نجربوهم مع بعضنا من سيت نتاع تيستي، معروف على الاخر ديما يعملوا هكا دي فيديو قصار على الاخر وحاجات شهي مش نورمال. دونك اليوم باش نجربوهم. خديت دو روسيت سهلين على الاخر، واحده فيها نستعملوا 3 انغريديون كهو الله اعلم تجيب هي ولا، والاخرى نستعملوا فيها 5 انغريديون كهو، وانا مانيش باش نزيد عليهم حتى شيء، باش نجربهم كيما هما ونشوفوهم مع بعضنا اسكو سافو الكو باش نجربوهم ولا. وتوا نخليكم مع الفيديو. Let's get started. بالنسبه للغوسيت الاولى هي كوكيز اند كريم ترافل، سهله على الاخر، فيها 3 انغريديون. حشنا دي زوريو ولا دي كوكيز، المفيد دي كوكيز فيهم كريم من داخل. بون انا خديت لي زوريو نتصور ادابتي على الاخر الغوسيت هذه، مي انتوما تنجموا وز ادابتي كيما تحبوا. حنا بجبن نتاع جاتويت ولا نتاع تشيز كيك ولا حاجه. دونك انا خديت الفيلادلفيا. نحط لكم بالطبيعه كل شيء في البار دانفو ونحط لكم المقادير الصحيحه. انا لهني قسمتها، هما نورمالمون ظهر لي 36، انا حطيت جوست 28 نتاع 2 باكي. وحاجتنا بالشوكولا بلون، دونك من بعد جوست باش نذوبوها شوكولا بلون واكاهو. لي زوستونسيل حاجتنا باتول باش نخلطوا بها، وحاجتنا بيسور على خاطر لي زوريو باش نريوهم ومن بعد نخلطوهم مع الكريم تشيز. حسيتو سهله ابارامون على الاخر، جوست لازمها وقت في الفريجيدير. يلا توا نبداو. بون انا الميكسور صغير دونك باش نقسمهم وباش نحطهمش الكل مع بعضهم. ان شاء الله يعجبكم الفورما هذه على خاطر الفورما حسيته جديد بالنسبه ليا وكل مره ان شاء الله نجربوا دي هكا دي روسيت نشوفوهم على الانترنت وكل، ونشوفوهم اسكو سافو الكو بالحق باش نعملوهم والا يفلموا علينا وكاو عاملين شويه مونتاج. خاطر بالحق في المونتاج تحسها الحكايه اللي يعملوها ديما سهله. بعد ما كملنا رحينا الواحد نتاعنا ولا هكا سابلو وكل شيء، باش نزيدو الكريم تشيز نتاعنا اللي هو الفرomage هذيك نتاع تشيز كيك ولا تحبوا تنجموا تحطوا بوطه زيد نصور تجي. جربت انا حطيت الفيلادلفيا مي بون. ومن بعد نحطوا البوطه نتاعنا الكل. لوحو سباتول خاطر ما نعرفش اللي تمشي معاه. باش نبدا توا بالسباتول هذيا ونشوف اسكو بالماريز. هاك خالتي قالت لي ماريز هذا دونك فوالا نبدا بالماريز ومن بعد نشوف اسكو تمشي معايا ولا. ايه حب الميتني يعني نقول لكم. اول نصيحه خذوا ريسيبيون كبير. بون غلطت الريسيبيون حطيته صغير دونك هاني باش نبدل في واحده كبيره. باش نبدل باللوح على خاطر ما مشيتش الاخرى حسيتها. حقيقة الروسيت كانت تطلع بنينة نتاع هكا واحد مضروب فيت في والا نتاع انيفرسير ولي صغار وكل تحفونه، معناها تحسها هكا دي بتيت بوشي هكا تحفونين نتاع قاعده ولا حاجه. فوالا تعرف كيفاش وليت تحسها كريموز على الاخر هكا. دونك وقت اللي تولي تحسوها هكا كريموز وكل وقتها نحطوها في الفريجيدير. انا باش نزيد نخلطها شويه باش نزيد ندخل هكا اللوريو بالكدا في الكريم نتاعي ومن بعد نحطها في الفريجيدير. مي خلينا نزيد نخلطها شويه باش نموت على التعسيز
هذه توا نحطوها بوندون ساعة كاملة، نحطوها في الفريجيدير ومن بعد باش نخرجوها باش نعملوها كعابر هكا. وانتر طون نذوب الشوكولاتة البيضاء ولا الشوكولاتة الكحل. انا خديت شوكولاتة بيضاء كيفهم بالضبط، عملت كيفهم بالضبط باش نذوب الشوكولاتة البيضاء انتر طون. هذه باش نحطها توا في الفريجيدير بوندون 1 اور. في شوالين تواليت كي بات بون ريحتها بنينة على الاخر وريحة اوريو دو توت فاسون. بريف دونك نحطوها في الفريجيدير كيما قلت لكم بوندون 1 اور. ومن بعد نذوبوا الشوكولاته وباش نعملوها كعابر نغطوهم في الشوكولاته ومن بعد نرجعوهم للفريجيدير. دونك نبداو نحطوا هذيا ونتعداو للغوسيت الثانيه. نتعداو للغوسيت اللي من بعدها اللي هي براونيز بخمسه مقادير اللي هما حاجتنا بون بانسي دو سيل، 115 غرام عسل، عظمتين، 40 غرام فرينه، وحاجتنا ب 170 غرام شوكولا. لهنا انا خديت شوكولا نوار وننصحكم تاخذوا شوكولا نوار خاطر كمان العسل 115 غرام مش شويه. بالنسبه للي عندهم ميكرووند جوست تاخذ الشوكولا نوار هذيك تسخنها في الميكرووند جوست باش تذوب كيلكو سكوند هذه كان. تنحط لكم بالطبيعه الغوسيت في البار دانفو، تحبوا تتبعوها هي خير خاطر انا ما عنديش ميكرووند. دونك باش نعمل ان بان ماري فيت في باش ناخذ كاسرونه ونحط فيها الشوكولا نتاعي، وناخذ كاسرونه اخرى معبيه شويه ماء وكهو. هذا هو البان ماري، ونذوب الشوكولاته نتاعي في البان ماري. دونك نذوبوها ونبداو نكملوا الفازيت. ديما حاطين الشوكولاته تذوب تو باش نخلطوا الفازيت كل سهل على الاخر، تحطوا كل شيء مع بعض حسب ما ريت. دونك اول حاجه كسر العظم، كسرنا العظم توا جوست نركضوه بفوي فيت في. حاجه بيا انكم ما تستحقوش الباتور الكتريك، جوست ان فوي وتخلطوا هكاكا وكا. كما قلت لكم انا راني باش نعمل لا روسيت اللي في السيت، مي نتوما مثلا كان عندكم لوز كان عندكم حاجه تنجموا تزيدوها باش هكا تزيدوا شويه جو، الا النوا يمشي ياسر مع الشوكولاته. دونك تنجموا تزيدوا هكاكا، تنجموا تزيدوا دي بيبيت دو شوكولا، تنجموا تزيدوا دي زيست نتاع اورانج ولا حاجه حسيلو، معناها تنجموا تزيدوا كما انتم تحبوا. انا قلت لكم اليوم نحب نجرب الغوسيت نتاعهم باش نشوف البازيك نتاعهم اسكو سي بون ولا واسكو ننصحكم تعملوها والا سايب عليكم. دونك نخلط بالكدا لين يولي موسو. فوالا كي يولي موسو هكا نزيد العسل نتاعي، باش نغتنم الفرصه مادام الشوكولاته قاعده تذوب باش ناخذ ان مول ونحط فيه نعملو شويه بور وشويه كاكاو باش ما تلصقليش الفازه. حريتهم هما خذاو واحد صغير، دونك انا باش ناخذ بيريكس هكايا، ما عنديش مول كيما نتاعهم. دونك انا باش ناخذ البيريكس هذايا نحط فيه زبده ونحط فيه شويه بودر نتاع كاكاو. دونك باش نعطيكم النصيحه اللي عطاتها لي امي، قالت لي كي يبدا الجاتو ابيض معناها تحط فيه زبده وفارينه، وكي يبدا اكحل باش ما تجيكمش من بعد كي تقلبوا ما يجيكش مستبيض. كي تحط له فارينه وهو يبدا بالشوكولا يجيك منظره مش مزيان. دونك حطوا كاكاو هكاك ما تظهرش لاستوش دو شيف. دونك فوالا، دونك توا هذيك شنو باش نعمل. توا بعد ما حطيت له الشوكولا وكل خليه دو كوتي ونرجع البراونيز نتاعنا. الشوكولا نتاعنا طابت سي بون. دونك الشوكولا نتاعنا ذابت بالكدا تشهي على الاخر.
يخدم entre temps. وتوا باش نحط البات نتاعنا نحطها في المول ومن بعد نحطها في وسط الفور pendant 15 minutes 180 degrés. Une fois c'est bon, شويه لا تبزع البراونيز نتاعنا حاطينيه وستوينيه بالكدا في وسط المول نحطوه في الفور كيما قلت لكم 180 دوغري بوندون 15 مينوت. نعرفش اسكو فتنا الساعه من قبيله ولا دونك توا باش نستناو حتى لين ينقز المينوتور نتاع الترافل نتاعنا ومن بعد نبداو نكعبروه نزيد شويه ونحط الشوكولاته البيضاء تذوب. دونك فوالا à tout à l'heure. اوكي دونك زمر الفور هاو باش نشوفها توا طابت ولا باش نجرب بسكينه نشوف اسكو طابت ولا اسكت بقى الحقيقه ضروري لي مازال ما طابتش مش عملت سكرت عليها خليتها في الفور اون فيغا ابخي. ما تعملوش كيفي نسيت في الغوسيت انه خاطر لازم نخلي زوز مغارف مكان لوغيو هذاك المعمول باش نزين بيه دونك انا نسيت سي با غراف مي جوست هاكا نتوما ما تنساوش خاطر مزيانه الفازه تبدا هكا كونتراست نتاع الابيض الشوكولا بلون ومن فوق هكا رشه نتاع اوريو تجي مزيانه. مي انا ما عادش عندي اوريو دونك جوست باش نغطسهم في الشوكولا بلون. بون اونتر طون خرجت البراونيز نتاعنا شنو نقولك منظرو مزيان الحقيقه والله افواغ. دونك باش نخليه يبرد ومن بعد نقصوه ونشوفوا واش نحويه. il se peut اللي الشوكولاته شويه خاطر نورمالمون 265 انا بالنسبه لل 28 بالنسبه لل 28 اوريو اللي عملت انا عندي كان 200 دونك عملت 200 ماشي سي با غراف. دونك تو باش غسلت يديا وباش نبدا نعمل مكعبورات صغار. الفازات نتاعي الحقيقه ماهمش مرتوبين حتى طرف باش نوريهم لكم ان شاء الله ما طيحهمش برك ماهمش مرتوبين. ان فيت الشوكولاته يبست ولا لي صعيب معني باش ندور الكعبورات في وسط الشوكولاته مي بون فوالا هذايا شنو خلطت انا نجم نعمل. فما كعبيت خايبين على الاخر جاوني من الفوق ماهمش مرتوبين باش نحط لهم كعبيت شوكولاته باش نغص شويه ونزيد طرف شوكولاته خاطر ماهيش في الغوسيت جوست خاطر بصراحه هكا حسيتهم بايشين باش نحطوهم في الفريجيدير. ما نعرفش قداش ما قالوش هما ديجا ما حطوش اللي هما حطوهم في الفريجيدير ظاهره الشوكولاته يبست الكل دونك انا باش نحطهم في الفريجيدير وما نعرفش قداش باش نخليهم هكاكا 30 مينوت نقولوا حتى لين حسيبو المفيد يلزم الشوكولاته البيضاء تيبس بالكدا وتولي كروكونت. دونك فوالا نحطوهم توا في الفريجيدير ونشوفوا البراونيز نتاعنا. بالنسبه للبراونيز نتاعنا دونك جبت بلاطو باش نحط فيه البراونيز نتاعنا. لو مومون دو فيريتي توا اسكو باش يخرج من المول ولا ها باش نشوف بسكينه اسكو ça m'a l'air pas trop mal mais je sais pas. اسمعني on verra.
نقبوه على ربي. Nope. Nope. شو سبي حبش يا رسول يا ودي يا حمدي. من داخل الحقيقة مزيانة. بون علي بسم الله بعد ما كليت فرانشمون بنين على الاخر. مي فما امي يفو ايمي لو شوكولا على خاطر تري تري شوكولاتي. معناها اذا كنت تحب الشوكولاتة فريمون لو غو تري تري فور دو شوكولا. معناها شوكولا 100%. ديجا ما فيه كان الشوكولا مي الحقيقة بنينة. جوري بريفيري المرة الجاية كان نعاودو ان شاء الله نزيد معاه دي نوا ولا نزيد معاه حاجة أخرى خاطر هكايا بنينة راهو مي جوست ناقص حاجة أخرى معاه. اوكي تعدى برشا وقت على من قبيلة دونك نظفت الكوجينة كصبية وكل شيء والحقيقة باش ما نكذبش عليكم خرجتهم حبيت نشوفهم بعد نص ساعة كيكا ساعة لقيتهم مازالوا. دونك خديت كعبات وحطيتهم في الكونجيلاتور هكاكا 30 مينوت باش حسيتهم توا سي بون يابسين. معناها الكعبة يابسة وباردة ديجا برشا. دونك نتصور لازمكم تعملوهم قبل بنهار تخليهم في الفريجيدير وتاكلوهم من غدوة. دونك فوالا. وبالنسبة للبراونيز غشيت شوية الحقيقة ظهر لي ماهوش مزيان برشا كي يقعد هكاكا سامبل وكل. زدتو شوية لوز مرحي وشوية هكا دي بيبيت دو شوكولا وزدتو شوية زوزة. بالنسبة للبراونيز ننصحكم خاطر شيح شوية عرفت تاكلوه مثلا الصباح مع كيس حليب. نتعداو توا للي تخيط نتاعنا اللي هما والله ظهروا لي مزيانين باش نوريهم لكم. نخفيلي نقصوها ونشوفوها من داخل كيفاش. دونك فوالا هذه هكية من داخل. بون باش ما نكذبش عليكم هذه الكعبة من الفريجيدير على ذيك تقصت في ساعة دايبة. رايكو تبنين على الاخر مي حلوين على الاخر. فاسون ان شاء الله يجي نهار وتشوفوا غوسيت هيلثي على هالشيء. نجرب كعبة من الكونجيلاتور. فوالا ننصحكم اذا كانكم مزروبين حطوهم في الكونجيلاتور. دونك فوالا بالنسبه لي غوسيت نتاع اليوم ان شاء الله يكونوا عجبوكم. والحقيقه جو فاليد لي دو غوسيت كيما قلت لكم. جوست البراونيز فيه معناها شايح شويه ماذا بيك تاكلوا مع كيس حليب والتروف هذوكم اللي باللوريو الحقيقه بنين على الاخر. جوست اقرا حسابك انه فما وقت باش تحطهم في الفريجيدير وتخرجهم. وننصحكم تحطهم في الكونجيلاتور اذا كانكم مزروبين ما تخليوهمش لين من داخل يولي يابس حجر. جوست 30 مينوت هكاك. كان عجبكم الكونسيبت نتاع الفيديو بالطبيعه اعملوا لي لايك واعملوا لي سبسكرايب. وسورتو اذا كان شفتوا دي فيديو كيما هكايا ستيل نتاع فيت في يوريهم لكم على انستغرام ولا على الفيسبوك. نعرف اللي فما دي باج كيما شيف كلوب وتيستي و 5 مينوت كرافت هذوما حاسيلو يعملوا فازات هكا يعملوا سو جونر دو فيديو لا. ودونك اذا كان عندكم غوسيت والا فيديو تاع تيست هكا تاع حاجات هكايا دونك حطوها لي في كومنتير هكاكا نجمو نتستيوها المره الجايه مع بعضنا. وانا توا ما بقى لي كي نقول لكم تشاو.